يا الله افلح من صلى على محمد وال محمد. وصلت لنا الوجبة بخير وسلامه. اليوم الجمعة 24/3/2023. وصل لنا كوكتيل البينو والكوكتيل العادي. يا الله ما شاء الله النظافة والخشانه full. هذا البينو عين حمراء، معلم عزق ومعلم تو دا يلقط. ذني عندي 4، وعندي اصغر من عندهن 2، واصغر بعد 2، كل من وسعره. ان شاء الله نوافيكم بالمنشورات، كل من ومنشوره. هسه نقطع هنا، نجي على ذن. هذا الرصاصي اللي موصينا على رصاصي اخوان، وصلت الوجبة، العدد محدود. ذني 1 2 3 4 5، رصاصي 5، شكري 5، شكري عين حمراء، شكري عين حمراء. وهذا العسلي، هذا العسلي شكري وعسلي مشجر. همينه 5 6 قطع ذني. ذني بالنسبة للكوكتيل الأسعار مالتهن 35 التك، 35 التك، 35 التك. وهنا أنا عندي الصغير 60، الأكبر منه 75، المعلم تو على الفطام 90 التك. نجي هنا على الغندورة. الغندورة وصلني الألوان اللي دائما يسألوني عليها، الأفريقي، الأخضر الأفريقي، الأزرق الحبري، الأزرق الحبري. بعد الأعمار اللي انتم تدوروها هواي يسألون على هيك أعمار، على مود هو يزقه ما شاء الله. والليموني، الليموني العين حمراء، هذا الليموني عين حمراء. وهذا الأبيض، وهذا الأبيض، الأبيض 4 قطع فقط. اللي موصينه هاي قدامك المنشور اخويا حتى لا تعتب علي. وهذا العمر عندي معلم عزق. يا الله بسم الله الرحمن الرحيم. تعال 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 تعال، هذا معلم عزق. ذنيشه بعدهن صغار ان شاء الله نعلمهن. هذا المعلم عزق. خليك وياي على مود تعرف الاسعار. خصم للمتابعين ويتدللون علينا. عين حمراء خصم تدللون علينا. التك 25,000 جو السوق، 25,000. اصفر، اخضر، افريقي، الحبري، كله على 25، كله على 25. مكاني بغداد قرب جسر المثنى، توصيل داخل بغداد موجود على حساب المشتري 5000. يا الله، واعتذر من جميع المحافظات. عندك سايق دز لي وانا بخدمتك. تحياتي للجميع، ربي يحفظكم. اليوم الجمعة 24/3/2023. تحياتي للجميع، ربي يحفظكم.